عينها على واش راك دير كي يكونوا من وسط واحد. اما كي يكون بلد مجاور ولا ناس واحدة اخرى تطمع باش تعلي مقامها بحاجتك، اعرف باللي انت حاجة كبيره، باللي الحاجة اللي عندك بين يديك حاجة كبيرة وعندها قيمتها. احنا من بكري المستهدفين، ازيائنا، عاداتنا، تقاليدنا. عبد شرا حاجة ديرها طلعها يقولوا تاعنا، هذه مش حاجة غريبة علينا. الغريب انهم يروحوا ي dépose plainte في وسط المعرض بعد ويقولوا باللي حاجة تاعنا وهي جايبتها من l'Algérie وطالعه باش تدير لا يعني حشومه. وكلها ادلة على انها الأقل كي جزائرية. تحوسوا تسرقوا طلعوا في المستوى تاع السرقه. الناس دارت Prison Break ودارت سرقت بنكات كبار وما فاقوا لهمش، وانتم تسرقوا في العين وحبيتوا حاجة جزائرية جزائريه، غير اقعد قاري. يعطيك الصحة وسيله. انا نقول باللي نقولوا المثل الشعبي. ومن بعد يدير راني رايحة ليها. المكسي برزق الناس عريان. هذا دليل باللي ما عندهم لا ثقافة في اللبسه، لا ثقافة في الماكله، لا اي ثقافه. راهم قاعدين، الناس راهي تجبد في الاثار تاعهم وهما قاعدين يسرقوا ويدوا في حاجة ماشي تاعهم. حاجة جزائرية تبقى جزائرية وتموتوا وتطلعوا ماشي تاعكم. عندنا قفطان.